شكون اللي بيا بلادي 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 تحيا الجزائر غير هي علي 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 غير شكون اللي بيا بلادي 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 تحيا الجزائر غير هي. السلام عليكم متابعي أخبار الأغواط، مناصري اتحاد الأغواط. الجمعية العامة هي هم مناصري ومحبي ولاية الأغواط. اليوم نحن بصدد إطلاق عدد كما وعدناكم. الاتحاد يعود، والاتحاد يعود برجاله وأبنائه. فتح لنا قلبه في أولى عدد من خلال شرح مشروع المترشحين لرئاسة الاتحاد الأغواط. معنا السيد لاعب سابق لاتحاد الأغواط ورئيس سابق لاتحاد الأغواط، يريد أن يعود لبيته ويريد أن يكون قائدا، ولما لا، بفضل الله تعالى وبفضله يكون الاتحاد في الأقسام العليا. السيد حسن قلومة، شكرا على حسن الضيافة اليوم، كنت كريما علينا. نتمنى أن نرى كرمك عندما تكون رئيسا في الاتحاد الأغواط إن شاء الله. السيد حسن قلومة، ربما الجيل الجديد لاتحاد الأغواط لا يعرف عنك الكثير، نتركك تعرف نفسك لمناصري الجدد لاتحاد الأغواط، خاصة وأنك لاعب سابق، أنت واكبت الجيل الذهبي للاتحاد. تفضل. أولا قبل كل شيء السلام عليكم وصحة فطوركم، ونشكركم على هذه المبادرة، خاطر هذه مبادرة كبيرة وتنفع كثير الاتحاد الرياضي لبلدية الأغواط اللي راه في أزمة كبيرة. تعريف عني لاعب سابق، درت كاع لي كاتيجوري، واش اللي ابن الاتحاد، ابن الاتحاد، وكنت رئيس سابق، وعقبنا على مراحل تاع مشاكل ملي كنا في لا بريزيدونس، والحمد لله ما كان لا ديون لا حتى هي من ناحيتي، لا ما كان حتى هي اللي كتبها ربي عقبتها، وعاوننا قد ما طبنا، والحمد لله اليوم كاين ناس اتصلت بينا، ناس غيورين على الفريق هذا، حتموني عندي مصالحي، عندي شركه تاعي، عندي مسؤوليه تاعي في شركه، عندي دي بصح الله غالب لازمني نداء القلب. فوالا اكزاكتومون. نعم. السيد حسن، أريد أن أسألك ربما سؤال، هل عندما اتصلوا بك هذه الجماعة الغيورين على اتحاد الأغواط ما تخوفتش من المسؤولية، خاصة وأنه نعلم أن الاتحاد يتخبط في مشاكل كبيرة وعديدة، أبرزها ديون اللاعبين السابقين والرصيد المجمد، حساب المجمد. ما نتخوفش على خاطرش جي ليكسبيريونس افون. نهار اللي شديت لا بريزيدونس، الله يذكروا سي محمد خشبه، نهار اللي شديت لا بريزيدونس في لاني اللي شديت فيها كان كونت بلوكي، ما عندنا حتى دور، ولا شديتها في حجري ما كان والو، الناس كاع هاربه منها، وشديتها انا وكملت المسيره، وعقبنا لا سيزون الحمد لله، وكان كلش على ما يرام، عقبتها بيان كوم يفو، ما جاء عندي حتى طولو من السلطات، تحركت وحدي، ما كاينه حاجه واحده برك، كثر خير الوالي عدلي اللي كان هنا في الأغواط عاوني ونشكره الشكر الجزيل، عطاني 43 مليون لا اكثر ولا اقل، هذا هو الرصيد تاعي الكامل اللي صرفته على اتحاد رياضي بلدية الأغواط، 43 مليون، وبالتدقيق وين راحت وعلى بالهم كاع الناس، ما عندي لا ديون الحمد لله، وكانت في ازمه كبيره، كاع الناس تهربت وانا ما تهربتش، تشديتها وكنت نطيح ونوض وملت ودرت والحمد لله وسارت، واليوم راه ما خليناهاش تطيح، وراه مازالت راه في المسيره تاعها. الحمد لله. نداء القلب خلاك ترجع للبيت تاعك، بيت الاتحاد الأغواط. احد المناصرين ربما يتساءل ويقول لماذا ما كانتش التدخل تاعكم في وقت اللي كانت فيه الاتحاد الأغواط في يحتاج لاولاده؟ هل هذا الوقت اللي حان باش ترجع لاتحاد الأغواط، ام كنت متردد في وقت فترات ماضيه؟ لا، تسكرت الابواب، في وجوهنا، اللي كي ما دخلناش للاتحاد الرياضي بلدية الأغواط، لقينا سدود امامنا، والاولاد تاع الاتحاد الرياضي بلدية الأغواط متهمشين كاع كاملين، ايزون ليسي طومبي، خلاوها كاملين، لو سول اللي افونسيت انا بصح ما طلبتش واحد،
نقولها ونعاودها، يد واحده لا تكفي، ونقولها ونعاودها. احنا بربي ان شاء الله راح نلموا الشمل ونعيطوا لي زونسيان تاعنا، اون فا با ليسي طومبي درك لي ربي، باسكو سي المومون باش كاع نتحدوا وباه نعاودوا نطلعوا الرايه تاعها ان شاء الله، باسكو التاريخ تاعها عريق وماهوش باش نطلبوها بهذه السهوله، معنا فاسيلمون تروح. ان شاء الله. انت بما انك تكلمت لي على لم الشمل لاتحاد الاغواط، هل اكيد انه عندما قمت بالترشح لرئاسه اتحاد الاغواط لديك مشروع رياضي طموح يقود الاتحاد الى اقسام العليا؟ يا ترى لو تكلمنا على النقاط المتواجده ضمن مشروعك اللي ترشح به للجمعيه العامه ان شاء الله. المشروع كنت مبرمجو عنده مده كبيره كاع، صدر دي بوان نقاط، انا اذا كان نقرا عليك معليش تاع 2016 2017 هذا بروشينمون ان شاء الله اذا كان ربي يكتب لنا في الترشحات ان شاء الله. معليش حتى ربما يتسنى لمتابعي وعشاق اتحاد الاغواط حتى يشاهدوا النقاط المتواجده ضمن مشروعك. فوالا اذا كان ممكن ثاني نديكتي جو ديكتي النقاط. معليش خلينا نسمع حتى ابناء الاتحاد، هكذا هي النقطه الجميله جدا هنا في البدايه. ابناء الاتحاد يتسنى لهم معرفه ماذا المشروع الموجود ضمن السيد قلومة حسن لقدومه على رئاسه الاتحاد. عندي النقطه الاولى اللي راهي مبازي عليها ان شاء الله، نجمع ابناء اتحاد الاغواط الذين تهمشوا من طرف الجميع، علما انهم كانوا بفضل الله عز وجل هم السبب لنشأة الاتحاد من عام 1973 لاني وين تكون فريق من 1973. يعني هناك لاعبين وابناء النادي اللي تاسس بهم هم همشون، هم النقطه الاولى والابرز في مشروعي. للنقطه الثانيه انا نشاهد فيها السعي مع المناصرين وقدماء اللاعبين والاعلام لاسترجاع بعض الحقوق المسلوبه في النادي. يا ترى في نظرك ما هي الحقوق المسلوبه للنادي؟ حقوق مسلوبه باغ اكزومبل نعطيك فوي هذا صدير هذا مهمش مسلوب. نعم. الملعب باغ اكزومبل ملعب ثاني راه مش عندنا، يعني با لا ديسبوزيسيون تاع لا بي سي بون برينسيپ البلديه ماهوش لينا، حنا راهم باي بور فير لي زونترينمون. هذيك اظن نسعوا باش ريكيبيري هذا. نعم ان شاء الله. في النقطه الثالثه القاعده تقول انها السعي مع القدماء اللاعبين والاعلام لتطبيق الاصناف، تطبيق الاصناف ومتابعه الاصناف. يعني راح يكون نشاهدوا ربما في مشروع اتحاد الاغواط بشبابه واولاده يعود للسكه. نعم. النقطه الثالثه باغ اكزومبل سيرتو نبازو عليها باسكو حنا اوني دي زونسيان اون في لي كاتيجوري، باسكو ان كلوب سون كاتيجوري لا ريليف تاعو ما كان والو. لي كاتيجوري سيرتو لا باز هي لا ريكول تاع ليكيب، وكان انت باش تركيبيري دي جوار تركيبي من لي جينيور باش بروغمونتي لي جوار اون سينيور، بكري كنا نديرو فيها كمان. دونك هذا ما كانش لي كاتيجوري ما كان والو، خاصه وانا سي لا باز تاع ليكيب، خاصة وأننا نعلم أن الكرة الحديثة أصبحت تعتمد على الشباب أكثر من اللاعب على الخبرة. دوكا أنت لا ريكول تاع ليكيب، دوكا لي سينيور دوكا باريسي كيما لازم السينيور كي ولا يروح ما يقولش تريكيبيري من لي جينيور. إذا ما كانش لا ريكول تاع لي جوار ما كان والو. هذه لا باس، لا دي كاتيجوري اون باس سي لي كاتيجوري، باسكو من بكري حنا كنا بكري نلعبوا اون سينيور، إذا ما لعبوش لي جينيور ينحوا الكامبو. القانون بكري تاع ما يتنحوا الكامبو. على واش داروا هكذا؟ باسكو لا باس سي لا باس، لي جينيور سي لا باس على ليكيب. لا ريكولت. النقطة الرابعة خصصت للسلطة الرابعة وهي خلق مجلة رياضية خاصة بالاتحاد. على ما أظن أنه لأول مرة أشاهد برنامج مثل هذا وأتحمل مسؤوليته لمتابعي ومحبي اتحاد الأغواط أني أشاهد لفتة مثل هذه للإعلام. تكلمت عن المجلة الرياضية الخاصة باتحاد الأغواط، يعني ربما نشاهد مجلة أسبوعية أو مجلة إلكترونية مستمرة بها أخبار الله. المجلة الإعلامية للاتحاد الرياضي بالأغواط، شوف الإعلام هو الصح، الإعلام يديتيكتي هو يجي يخرج لك، هو يجي مش عارف أنت يخرجها لك يعلمك بها. سي ليماج هو الإعلام، هو اللي يعاونك في باغ اكزومبل يدير اشاعات، يعاون ليكيب، فهمت؟
نعم. والكيب باش تتحرك لازم الاشاعات، فهمت؟ الدعايه كما يقولوا بالعربيه دعايه. نعم. الإعلام يتركب عليه كلش، وهو من أسباب نجاح أو فشل أي شيء، خاصة وأننا مع اتحاد الأغواط نطمح معك أو مع من يتولى فريق اتحاد الأغواط الأفضل للفريق الذي يعتبر هو الفريق المدينة ككل. بالنسبة للنقطة الخامسة احنا الآن نحاول تعطيل المعارضة، خاصة وأنه نعرف الفرق العريقة دائما ما تكون معارضة، ودائما ما يكون أناس باللغة العامية اللي صح لنا أنهم يحبوا يخلطوا، حبيت تعطي لهم الفرصة وتفتح لهم المجال. هل هذا ما يخوفكش نوعا ما؟ لا الفريق الاتحاد الرياضي بلاد الأغواط أي فريق لازم الإنسان يحل أبواب أي واحد يعاون مرحبا به، باسكو ماهوش تاعي انا ولا تاع ذاك ولا تاع فريق تاع بلاد كامله، واللي يعاون كاع مرحبا به. كل من حاجه ما عنديش انا، عند هذاك اللي يجي يعاون. هذه الاعلام جامي واحد يسكر الباب في وجه جامي، باسكو الاعلام هو الصح المكان حتى هي يعني كما فتحت اليوم لنا قلبك ولمتبعي صفحه اخبار الاغواط ولعشاق مناصري اتحاد الاغواط، انت من هذا المنبر تفتح الباب لجميع من يحب الاتحاد، سواء معارضا او محبا للاتحاد. معارض اذا كان معارض وعنده رغبه وعنده طموح بيعاون، مانيش انا نحبسوا، ماذا بينا كاع الناس تعاون، كاع النجاح بور تو الموند. كي تنجح ما ننجحش انا، ننجحوا كاع فريق ينجح وفريق البلاد، مش لي انا ولا ليك ولا غيرك. نعم. في النقطه الاخيره من البرنامج هناك على ما اظن وعد منك لمناصري وعشاق اتحاد الأغواط أن هذه الأمور سوف تكون على أرض الواقع وليست مجرد كلام قبل ترشح وقبل الفوز برئاسة الاتحاد الأغواط. يعني كلمة توجهها أنت لمناصري اتحاد الأغواط. كما في النقطة الخامسة هذه يعني الأخيرة، النقطة الأخيرة يكون في علم سكان مدينة الأغواط وعشاق اتحاد هذا النقاط توجد بعض منها في أرض الواقع في أقرب الأجال، أما بعض النقاط يجب عليها التدخل والتضافر بين الشخصيات من أبناء الأغواط والإعلام لتكون في أرض الواقع، لكي لا تكون ورقة ضغط علي من طرف بعض الأشخاص والإعلام. هذه هي فهمت؟ خطرة أخرى ماذا بيا أنا إن شاء الله بربي كاع هاد لي بوان إن شاء الله نجزوهم سير تيران باش خطرة أخرى كاع الناس يعودوا كورون، فهمت؟ إن شاء الله. هذه كلمة السيد قلومة حسن لكل لاعبي القدامى لاتحاد الأغواط وإلى عشاق اتحاد الأغواط عبر صفحة أخبار الأغواط، صفحة الأغواطية المشهورة بحبها ومتابعتها للفريق، ماذا تقول لهم في ختام هذه الجلسة الرائعة؟ نشكر هذا القناة هذه تاعكم هذه بارك الله بها، ودرت لنا مبادرة جيدة، وإن شاء الله بربي هذه تكون خطوة باش إن شاء الله بربي نروحوا بعيد وتشجعتونا باش نخدموا نديروا اليد في يد وإن شاء الله نشجعوا هذا الفريق هذا. إن شاء الله إن شاء الله. إذا عشاق ومحبي اتحاد الأغواط، سكان الأغواط، ابن الفريق ورئيس سابق ويريد أن يكون الرئيس القادم للاتحاد، لأن الاتحاد يعاني، الاتحاد قادم وبفضل أبنائه. شكرا لمن استضافنا، سلام.